عليكم رمضان اول فيديو على القناه ديالي في اليوتيوب. نتمنى تكون الجو من ناحيه ديال بزاف ديال الحوايج النظافه. تلا كنبداو معكم الجوله كما كتشوفوا. المانيا اللي هي واحد البلاد خضراء بزاف خضوريه ومعروفه بالجو ديالها. كما كتشوفوا هاد البحيره اللي كتسمى بالستا، هانتوما كتشوفوا يعني بحيره كبيره جايه من الواد، واحد الواد اللي كيتسمى الالبا، يعني واحد الواد كبير. كما كتشوفوا الطبيعه كيفاش دايره، يعني هذا وسط المدينه يعني، والطبيعه كيفاش دايره الوسط ديال المدينه. كما كتشوفوا هذا البط والولاد ديالو الصغار. كما كتشوفوا هنايا الطبيعه كما قلنا والطيور، يعني هذا وسط المدينه كما كتشوفوا وسط المدينه. الجو كيفاش داير، يعني واحد الطبيعه ما شاء الله، واحد الطبيعه زوينه بزاف. يقدر يكون شويه نصدع في الفيديو لان كاين شويه الريح. هانتوما كما كتشوفوا الطبيعه كيفاش دايره، يعني هادشي زوين بزاف. المانيا معروفه كما قلنا بالطبيعه ديالها، بالجو ديالها. واخا كيكون بارد ولكن الطبيعه كما كنقولوا ساحره وزوينه. السلام عليكم، رمضان مبارك سعيد، ونتمنى يكون كلشي بخير. اليوم هذا اول فيديو على القناه ديالي في اليوتيوب، نتمنى يعجبكم. بغيت نوريكم يعني هنايا الاجواء في المانيا كيفاش دايره، من ناحيه ديال الطبيعه، من ناحيه ديال الجو، من ناحيه ديال بزاف ديال الحوايج النظافه، وتعرفوا شويه على الثقافه. كما كتشوفوا انا طلعت الفوق ديال البحيره باش نوريكم، لانها بحيره كبيره بزاف و يعني كتقسم هامبورغ كما كنقولوا على جوج، كتقسم المدينه على جوج. كتشوفوا الطبيعه كيفاش دايره. انا نمشي معكم للجهه الاخرى. كما كتشوفوا كاينين بعض الناس اللي كيديروا بعض الرياضات البحريه كما كتشوفوا. يعني هانتوما كما كتشوفوا هنا من الجهه الاخرى ديال البحيره. كما كتشوفوا هنا كتبان المدينه، يعني الشارع الرئيسي في المدينه كيبان من هنايا. كما كتشوفوا المركز الاسلامي للمدينه ديال هامبورغ، هذا المسجد. شوفوا كيفاش داير، شحال زوين. واحد اخر تا هو هنا يعني قريب بزاف،
هما يعني 3 فواحد البلاصة اللي هي قريبة بزاف. كما كتشوفوا الناس يعني كيديروا الرياضة هنايا بزاف، الألمان عزيز عليهم الرياضة. وهاد البحيرة يعني العرض ديالها 7 كيلومتر، كيقدر الواحد يمارس الرياضة ويجري، يعني يجيب دورة عليها اللي فيها 7 كيلومتر تقريبا. هنايا تقدر تهبط للبلاصة اللي قلتلك باش تاخد داك الباطو الصغير، اولا تهبط تجلس تمنظر مع راسك وتشوف تشم الهواء اللي نقي. يعني واحد الحاجة معروفة بها ألمانيا يعني هي النظافة، نقية بزاف. كتشوفوا شحال باش بعيد يعني الطارو ديال الزبل على الاخر، بركاسة صغيرة على الاخر، يعني واحد المسافة قريبة بزاف. كما كتشوفوا نخليكم مع هاد الصور اللي نتمنى تعجبكم ويعجبكم هاد الفلوق هذا كله، وديروا لينا لايك وتشتركوا في القناة، وشكرا لكم بزاف، ومرة أخرى إن شاء الله، وشكرا بزاف. I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. I will chase, I will reach, I will fly until I'm breaking out my cage like a bird in the night. I know I'm changing into something big, better than before. And if it takes 1,000 lives, then it's worth fighting for. It's not until you fall. هنا كنشوفوا طواليت، يعني طواليت عمومية، يعني تلقاهم بزاف هنايا في الشوارع ديال ألمانيا. يعني الإنسان إلا بغا يمشي للمرحاض يقدر يلقى طواليت يعني في الشارع. كما كتشوفوا هنا بزاف ديال القفولة، يعني هادو العشاق يعني لي كوبل كيجيو كيديروا في هنايا، يعني عبارة أنهم غادي يبقاو ديما وغيبقاو ديما متحابين ومجموعين. كما كتشوفوا يعني بزاف ديال القنطرات هنايا في ألمانيا كتلقى فيهم هاد القفولة هادو بزاف كيديروهم الناس، يعني إما أزواج أو يعني لي كوبل باش يعبروا على الوفاء ديالهم وما إلى ذلك. كما كتشوفوا يعني كتشوفوا هاد الورقة هادي اللي معلقة هنايا معلقة على الطريق كلها، يعني على حساب هاد المرض ديال كورونا، يعني اللي جاي من الجهة الأخرى اون فاس يدوز لديك الجهة، واللي جاي من هاد الجهة يعني يدوز في هاد الطريق، وجوج مترو، يعني جوج مترو على حساب ديال ليسباس ما بين كل واحد. يعني هاد البلاكا مكتوبة في جميع البلايص. أنا غادي نرجع معكم القفولة اللي صورت لكم ديك الساعة، يعني تشوفوا هنايا حتى هي هاد البلاصة هادي، يعني شحال فيها بزاف بزاف بزاف.
ديال القفولة، يعني الشارع كله كما كتشوفوا. حنايا مازال يعني في سناب ديال هاد البحيرة اللي كنصور لكم. كما كتشوفوا يعني واحد البحيرة قلت لكم 7 كيلومتر، يعني الانسان اللي بغى يجري اللي بغى يدير الرياضة يعني احسن بلاصة. شوف الانواع ديال القفولة على شكل قلب كما قلت لكم، وانواع الالوان يعني مختلفة. يعني حتى هنايا كلشي القهاوي الريستورونات والمحلات يعني اغلبيه مسدودين، يعني اللي كيديروا يعني التوغو اللي كيديروا لي فريزون هما اللي باقيين خدامين. كاين بعض المحلات اللي هما يعني قل من 800 متر راه هما حالين بحال يعني المحلات ديال الملابس وما الى ذلك. والمحلات طبيعة الحال ديال المواد الغذائية فورماسيونات يعني حتى هما فاتحين. اللي كنقولوا عليها يعني شحال من يعني طرود الزبل فين يمكن الواحد يلوح الزبل حاشاكم، يعني شحال من وحده يعني في اي بلاصه كما كتشوفوا. شحال نقي زعما شحال نقي هنايا وشحال يعني. معكم هنايا يعني في السناف ديال البحيره كتشوفوا قداش هي يعني مفرقه بزاف ديال الشوايه. مازال كاين واحد البارك هنايا كبير، يعني واحد الحديقه كبيره بزاف اللي غندير فيها ان شاء الله واحد الفلوق لكم ونوريها لكم حتى هي ان شاء الله. ما عليكم تدعمونا وتدعموا القناه الا كان عجبكم المحتوى، عجبكم يعني الفلوق. يعني اليوم شويه خاوي هنايا، نورمالمون كيكون عامر، ولكن يعني اليوم الاثنين يوم عمل ومع يعني الجو اليوم ماشي ما مزيان، ما زوينش بزاف، كاين شويه د الريح، كاين غير الناس اللي كيديروا الرياضه. والبارح كان الجو مزيان، اليوم كاين شويه د البرد. كما كتشوفوا مازال حنايا في البحيره، يعني كاين بزاف ديال الحوايج غادي نوريهم لكم الا بقيتوا معايا في الفيديو. بطبيعه الحال كاين غنمشيو المحطة، يعني محطة القطارات ديال المدينة، ونوريكم الحي ديال يعني الحي التجاري ديال الجالية العربية هنايا في هامبورغ. يعني الجالية بصفة عامة سواء العربية التركية والجاليات الأخرى، يعني عندهم واحد الحي تجاري اللي هو معروف هنايا في هامبورغ. يعني تلقى فيه أي المواد اللي بغيتي، إلا كنتي كتقلب على شي حاجة عربية أو شي حاجة بحال هكا يعني غادي تلقاها بكل سهولة. ما عليكم. انتم كما كتشوفوا انا دابا في المحطه ديال الترانات يعني الكبيره ديال المدينه اللي قلت لكم غتدخلوا معايا تشوفوها. اول حاجه ندير الكمامه ديالي لانها اجباريه في بحال دوك البلايص في القطارات او المحطه او اي محل دخلتي ليه، يعني خصك دير الكمامه. يعني في الشارع ماشي اجباريه، ولكن في اي محل دخلتي ليه قلت لكم دير الكمامه. ويلا معايا دخلوا تشوفوا المحطه ديالها.
كما كتشوفوا هذا هو الشارع، يعني كيكون ديما عامر هذا الشارع. هذا شارع اللي غتمشوا معايا فيه وتشوفوا، يعني ديما عامر هذا الشارع كما قلت لكم. هذا هو الشارع، يعني فيه كاع اللي بغيتو، يعني في المواد الغذائية من كل شيء.